شاء الله تكونوا في احسن الاحوال. خلاص حنا بدينا في الاجراءات ديال الشحن، ودابا جيت شحنت شوية من البضاعة ديالي، وقلت نصور لكم المكان اللي كيشحنوا فيه. هذا هو المكان اللي كيشحنوا فيه. وان شاء الله ربي يسهل يا ربي يا ربي. وهذه البداية اليوم ان شاء الله بدينا. هادو مش البضاعة ديالتنا، لا لا، حنا يلاه هادوك الكريتنات، وان شاء الله خير. البنات، اخر يوم لينا في كارفور. قلت ابتداء من اليوم اي حاجة نديرها نصورها معكم. حنايا دابا في كارفور. غندخلوا المرمرة بارك، نتغداو في مرمرة بارك. وليداتي يتغداو فيها لان صافي ان شاء الله اخر يوم، وان شاء الله نجيو لها ان شاء الله باذن الله. راه كنت صورت لكم اول يوم وحنا في الشحن، كنشحن الحاجات اللي وصلت لليبيا باذن الله. وهذا ما شاء الله كارفور. هنا كيديروا جبولدك، هنا كيديروا المساج، مكان ديال المساج. وهذا هو دابا غندخلوا ان شاء الله المرمرة بارك. هادو الصالونات اللي كيتباعوا في كارفور. شوفوا هاد الطبلة، ثمن يعني ولات، تركيا غلات بزاف. شوفي ها الطبلة، salle à manger، يعني 4 ديال الكراسي ب 4510، يعني حاجات غلات ما بقاش الواحد يقدر يشري حتى حاجة بصراحة. غلات بزاف بزاف، لا المعيشة ولا. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو اللي غنصور لكم لحظة بلحظة وانا في المطار، وحنا صافي جمعنا حوايجنا طالعين من دارنا مخليين الاثاث ديالنا، يعني جاتنا شوية صعيبة. تعودنا على تركيا بزاف بزاف، ولكن الله غالب. الواحد شحال ما يبرك شحال ما يبرك غادي يمشي لبلادو. هادي هنايا القهوة، وصافي غندخلو دابا للمرمرة بارك. غنخليكم على ما ندخل المرمرة بارك. ها هي المرمرة. هاد الدروج باش اللي عنده طوموبيلتو في الكراج. وهذه بداية مرمرة بارك، الباب ديالها. أول ما ندخل داخل ونصور معاكم. بعد ما دخلنا المرمرة بارك تفكرنا حاجات بغينا نشريوهم معانا، وحنا خرجنا تاني نمشيو نشريوهم الوليدات. انتم عارفين لان خلاص غادي ينزلوا، باغيين حاجات ياخذوها، نمشي ناخذها ليهم ونرجعوا للمرمرة بارك ندخلوا ليه تاني، وان شاء الله خير. ان شاء الله غدا ان شاء الله رحلتنا، الله يوصلنا على خير حنا وجميع المسلمين. ونتلاقاو ان شاء الله. احنا مازالين في اي حاجة درتها بنصورها معاكم، ونتلاقاو فاش نرجعوا تاني لمرمرة بارك. بنات احنا خدينا الغدا ديالنا. وهذا الغدا ديالنا اللي خدينا، لان خلاص هذا اخر يوم لينا في الغدا هنايا في تركيا في اسطنبول. الحمد لله على كل حال، ما شاء الله. ها هي شوفوا يعني ما عمراش الدنيا بحال اللي كانت الدنيا كتكون عامرة، ما بقاتش كتعمر بزاف. وناكلو ونكمل معكم التصوير. صافي احنا راجعين، طلعنا تغدينا، طلعنا من مرمرة بارك هذه الدار ديالنا. صافي بدا طيارتنا ان شاء الله الصباح. والحمد لله على كل حال، الحمد لله. غدا ان شاء الله نصور لكم في المطار اول ما نوصلوا في الطريق باذن الله، اول ما نطلعوا من الدار نصور لكم الوداع. كنشكر أبلة نجاة بزاف اللي ما توقعتهاش، يعني عذبت راسها وكنت عندها في الدار وهدات ليا وخليتها بدموعها كتبكي، لان تعودنا على بعضياتنا. كنقول لها من هذا المنبر ان شاء الله نتلاقاو باذن الله في اقرب وقت. وهذه بيليك دوزو، يا هذه بيليك دوزو حدا المدرسة ديال وليداتي اللي كانوا كيقراو فيها. كنشكر اي ابله كانت كتقري وليداتي والاساتذه اللي كانوا يقريوهم، كنشكرهم.